تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي كل إشي توت. هذا التوت بس عشان أحكي لكم شوية معلومات عنه. إشي يعني رائع جدا، رائع جدا. أنا كان ستي عندها شجرة توت كتير زاكية، أو يعني ذكرياتي فيها كانت إنها كتير زاكية، بس كانت كتير صعبة تسلقها. إذا بتتذكروا كنا نتسلق لفوق ونحاول نمط إيدنا مشان هاي اللي شايفينها التوتة كتير غير. هلا رحنا على محل إحنا بكاليفورنيا، اسمها كتير توت. وشوفوا كيف أول إشي بيقلموها صح، بحيث إنه في فراغ الواحد يقدر يمد إيده. بس لما تلقط التوت كتير سهل، كتير سهل. أولا بس بدك كاسة صغيرة أو إيدك، واحد من الاثنين. الكاسة الصغيرة بتكون على عصاية، بترفع العصاية، بتحرك لك التوتة شوي، إذا كانت مستوية بتنزل. هاي واحدة شبه مستوية، زاكي كتير. بس كل ما كانت أغمق كل ما كانت أحلى. كل ما كانت أحمر أكثر شوية فيها حموضة، لساتها زاكية. وطبعا خضرة لسه مش مستوية، مع إنه في واحدة تانية بتصير بيضة. بس قد ما هي طويلة قد إصبعي، يعني بحياتي ما دقتها توت أذكى من هذا. وما فيش عندنا توت هون ببيعوه كتير، لأنه موسمه كتير قصير، شهر 5 وشهر 6. ومعظم التوت اللي عندهم إياه صعب إنك تلقطه. هذا توت جاي من جبال الهيمالايا، فكتير زاكي وبستوي كويس. حتى ما بتلاقي توت كتير على الأرض، لأنه بلموا كل إشي وبيجيبوا الناس، كل واحد بيقدر يلم اللي بده إياه يشتريه ويروح من المزرعة. يعني كتير عجبتنا وعن جد. وأحلى إشي برضه اشترينا إحنا واحدة من الشتلات الشجر، عم نجمع شجر صرنا مشان نشوف إذا بنقدر نخليها نزرعها. وهي هون عم بتشوفوا الاختراع تبعهم، عبارة عن قزازة على عصاية، وكثير سهلة. بس بتيجي هون. هلا إذا كانت مستوية بتوقع، وإذا مش مستوية ما بتوقع. طبعا بتدور على الغامقات. هلا هون شايف مش مستوية، بنجرب جنبها. هاي جنبها وقعت، ممتاز. وبنمشي على اللي بعدها. عن جد كانت من أحلى الرحلات اللي عم نسويها، وأذكى إشي تاكلوها من الشجرة. هاي يعني غلبتني، بس أخذتها بالأخير، ما تخافوش. وهلا بنحطها هون. كل بوكسة بتعبيها، المهم ما تفغصهم. يعني مش شطارة انك تحط وتعبي بس تفغصهم بخرب. والتوت بصبغ كتير، فبدك تدير بالك. هاي المزرعة اسمها فيري مالبري. تقدر تروح خلال الموسم اللي هو شهر 5 و6، تلقط لحالك. ما بيوصلوا غير المنطقة اللي حواليهم، اللي هي قريبة من سان فرانسيسكو. بشوف ما أطولهم. ما صراحة معظم الفواكه اللي بلاقيها كبيرة ما لهاش طعم، بس هاي طعمها لسه أذكى من التوت اللي أنا متعود عليه. وزي ما قلنا لكم يعني من أذكى الشغلات اللي بناكلها، وخاصة لما تاكلها طوالي من الشجرة. هلا لما تاكلها تقدر تمسكها. شوف بس أسرع من هيك ما في شو التهمها هذا. فهلا أول واحدة بدنا نسويها الجيلاتو، اللي هي زي البوظة الطليانية، سموها الجيلاتو. بنبلش بالقاعدة، كوب سكر، 3 معالق كبيرة نشا الذرة. السكر اللي استعملناه عضوي من قصب السكر، قصب المص، وغير مكرر. وبعدين ربع معلقة صغيرة من الزانثان. ونحركهم هلأ هون يختلطوا مع بعض مشان ما يكبتل الزانثان في هاي. بعدين كوب الكريم، كريمة ثقيلة. هي الرابط إذا بتحبوا نفرجيكم كيف تسووا الكريمة الثقيلة. وبعدين 3 أكواب حليب كامل الدسم. يعني مواد ممتازة، ما في مواد حافظة، كتير سهلة نسبيا. طبعا إذا ما بتلاقوا الشغلات مو شرط كل إشي يكون 100%. يعني إذا ما فيش الزانثان والشغلات اتس اوكي، معلش. لأول إشي قبل ما نشغل النار بدنا نحركها شوي، ندوب المواد كلياتها مع بعض. فبدك تعمل هاي الحركة قبل ما تبلش النار. فما يعني مش تستعجل وتبلش النار وبعدين تقول ليش هذا ما زبط. خليك هادي، اصبر، حركها، دوبهم مع بعض على الدرجة اللي هم هلأ فيها. بعد ما تحرك هدول كويس بنشغل النار بشكل متوسط. احنا ما في داعي تطلع على درجة الحرارة، بس اذا عندك بتقدر 65 درجة، راح نوصلها تقريبا 80. بتضلك تحرك شوي شوي، ما تيأس، ما تزهق.
شوي شوي، ضلك شغال شوي شوي. هلا لما تصير تشوف شوي صغيرة الفقاعات، وقف وخليها ترتاح وتبرد. وهون بدنا ننتقل احنا للتوت. التوت هذا كتير سهل. بتقدر تحطه بخلاط، ما بدنا صراحة مشان ما بدنا هدول السيقان تاعون كل توتة تكون محطوطة. وكان كتير سهل ان نفكهم عن بعض، زي لما تاكلوا بتحطه في تمك بتطلعها زي الشعرة من العجينة، نفس المبدأ. هلا مشان نرجع للحليب، الزانثان اللي بنحطه هناك مش بس بيعمل لك اياها قوام كريمي، بيقدر برضه يحافظ لك عليها لفترة أطول. هلا هون هي عملنا التوت، عملنا تقريبا كاستين من التوت لكل كوبين من القاعدة الجيلاتو اللي عملناها بعد ما بردناها وخليها تبرد كتير كويس. هي هون بردنا، حطيناها بالثلاجة بردت، يعني ممتازة طلعت وضعها. فوق هاي عنا كاستين من التوت اللي عم نحطه فيه. طبعا شوف كيف ايدي قاعدة بالطريق، بس احنا يعني هذا بنقدر نسويه هون مشان لازم نحطها فيه بدون ما نكبكب. هذا بصبغ كتير، فديروا بالكم يجي على الأواعي والشغلات هاي. بس شوف ما اسكا، يعني اشي خرافي. هلا هذا الجهاز اللي عم بتشوفوه هون هو جهاز للجيلاتو خصوصي لهاي الشغلة. بيحرك وبيبرد بنفس الوقت زي ما بتشوفوا هلا هون. هلا ما عندكم هذا الجهاز ما في مشكلة، شوي شوي بتقدر تحطوه بوعاء. المهم انه يتحرك ويبرد بنفس الوقت. المهم ما يفرز، ما يسوي الكريستالات اللي بتتساوى عادة وقت التفريز. فبتقدروا أبسط إشي إنكم تحطوه بجاط، تحركوه، تحطوه شوي بالفريزر، تطلعوه، تتحرك، ضلك تسوي هيك لحتى يتغير القوام تبعه للجيلاتو. في أجهزة تانية كتيرة موجودة بالسوق بتقدروا تشوفوها، عبارة عن بس تحريك وتبريد بنفس الوقت. تقدر زي ما حكينا الإشي اللي تسويه أنت لحالك. في ناس بحطوا وعاء تحته تلج مع ملح وضلهم يحركوا عليه، هذا برضه ببرد لك اياه. اي اشي بتقدر تسويه في البيت ما في مشكلة. احنا بس صرنا نسوي كتير منه لانه عجبنا، صحي طبيعي سهل تسويه. زي ما شايفين هون مواد كلياتها طازة. هلا معلقتين كبيرة عصير ليمون. ليش؟ العصير الليمون بكسر لك شوية الحلاوة، السكر اللي حطيناه. وعادة الليمون هيك بعطيك نعشة كتير زاكية. وراح نفرجيكم كتير وصفات تانية غير هلا التوت. استعمال الليمون واستعمال الفواكه التانية عن جد من أذكى الشغلات اللي مندوقها. هذا طلع على القوام تبعه كيف عم بتغير، بطل السائل هذا اللي هو معظمه كان زي الحليب مع مع الفواكه اللي هو التوت، وعم بتغير شوي شوي لحتى يصير الجيلاتو زي ما احنا بدنا. هلا زي ما قلنا هذا الجهاز ممتاز لانه الوعاء تبعه ملزق بجهاز التبريد، فبيبرده وبيحركه بنفس الوقت. بس نقرب بدنا نخلص نطفي جهاز التبريد ونخليه يتحرك لحاله شوي قبل ما نطلع هدول ونقدمهم للجماعة اللي عندنا. اللي اتهموه كلياته كان من تقريبا أذكى 3 نكهات عملناها لهلا. هلا بنفرجيكم كيف عم نحاول نلفها على البسكوتة. هلا انا لاحظت انه الفرق بين الجيلاتو والايس كريم، الجيلاتو درجة حرارتها ما بتكون باردة قد الايس كريم، والجيلاتو فيها الدهن اقل، فطعمة كل اشي بتحطه فيه بيطلع اكثر واقوى. هيو شايفين هون عم نحاول نخلي الكاميرا توثق عليها. يعني عن جد من الأذكى الجيلاتوز اللي دقناها بأذكى توت دقناه. وإذا بتقدروا تجربوا أنتوا احكوا لنا شو بتقدروا تسووا عندكم، إيش أنواع الفواكه اللي بجربوها. خلينا نشوف إيش نتعلم من بعض. شوية نعنع هيك مشان الريحة. هلأ نفس المبدأ بدنا نسوي إيش؟ تطلي. هيهم شوف ما أحلاهم كبار. طبعا كل ما أعمل كم من وحدة في وحدة عم بلتهمها أنا، فبيختفوا شوي شوي، يعني ما تعدوهم علي. بس نفس المبدأ شوي شوي بنبلش نقيمهم من هدول. طبعا في ناس بحب يفغص مشان يطلع العصير منه أكتر. أنا بلاحظ إنه أنت عم بتسوي هالحركة عم بنزل العصير فما فيش مشكلة. وأصلا حينحط هلأ على النار بالطنجرة. برضو نفس الاشي كوبين من التوت الطازة. طبعا ما تنسوش تغسلوه وتقيموا العروق تبعونه. بعدين كوب من السكر العضوي وغير مكرر، هذا المهم عندنا.
وربع مي، ربع كوب المي بتحطوه عليه. بعدين معلقتين كمان مرة كبار من عصير الليمون، وكل ما كان طازة أكتر كل ما أحسن. وبتحركوه هلأ شوي شوي على نار بالنص، مش كتير مش كتير واطية ومش كتير عالية. ضلكوا تحركوا فيه، راح تلاحظوا هلأ شوي شوي المية عم تتبخر، عم بصير القوام تبعه متجانس. هاي شوفوا كيف، برضو هذا ريحته كانت اشي رائع رائع. بحب احكي لكم كل الكمية اللي حطيناها فكرنا راح تقعد عندنا اشهر. كل يوم بفيق بلاقيها بتقل وبتقل وبتقل، بحر بطل بالنسبة لي الاقي منها. هاي طبعا هاي اختراع جديد كيف بدك تستعمل هذا التطلي. مرتي الحبابة قاعدة بتسوي قلوب لأنها عجبها كتير التوت. ما كانت متوقعة صراحة، أخذتها على المزرعة مش متوقعة هيك رح يطلع، بس لما ذاقت أول واحدة قالت لي هذا مش معقول. قلت لها مشان هيك رح أجيب إيش شجرة. حطت على الزبدة على الخبز التوست اللي سويتوه سويناه، وإذا بتحبوا الرابط هيو هون. وحطته بعدين بالفرن شوية يصير عليه توست، وبس خلصت زادت التطلي كتير زاكي على الزبدة، كتير زاكي على القشطة. إذا حابين تشوفوا كيف نسوي القشطة هي الرابط. وهي حماتي عم تاكله وبتذوقه قالت كتير زاكي. وبرضه بتقدر تحطه على زبدة الفول السوداني، برضه هي الرابط تبعه. فتوت طازة، جلاتو توت، وبرضه التطلي تبع التوت. يعني كانت جايبة خميرة إيش الصيفية. إن شاء الله تهنوا تحاولوا تلاقوا إذا في توت من عند ستكم من عند أمكم أبوكم اللي هو، لاقوا لكم شوية توت وصحتين يا شباب.